الله، بسم الله، توكلنا على الله. اذا اليوم غنخدمو اش؟ غنخدمو ال live numéro 3، ياك؟ فاش في les bases، اليوم الاساسيات. يلا الشباب، هادشي اللي غنديرو في ال live ديال اليوم. نبداو على بركة الله. اذا اش غنشوفو اليوم؟ غندويو على اش؟ غندويو على les réactions chimiques، اللي هما اش؟ اللي هما التفاعلات الكيميائيه. التفاعلات الكيميائية هما la base ديال اش؟ ديال la chimie. يعني اي تمرين كيما بغى يكون في ال chimie ضروري خاص تكون فيه اش؟ une équation chimique اولا تفاعل كيميائي. اذا اول حاجة غنهضروا عليها هي هادشي نيت. غنهضروا على اش؟ على une réaction chimique. غنهضروا اولا على اش؟ على la réaction اشنو؟ la réaction chimique. la réaction اشنو؟ chimique. اشنا هي la réaction chimique باللغة العربيه؟ هي اش؟ هي تفاعل اش؟ كيميائي. صافي. شنو هو تفاعل كيميائي؟ صافي، نهضروا على تفاعل كيميائي، يعني غندويو على التفاعل الكيميائي. شنو هو التفاعل الكيميائي؟ شنو كيوقع في التفاعل الكيميائي؟ شنو هما الاسئلة اللي غنحتاجو نجاوبو عليهم بخصوص التفاعل الكيميائي؟ وشنو هما الاسئلة اللي كيطرحوا؟ شنو الاجوبة اللي غادي نجاوب؟ اذا اول حاجه، اشنو هو تفاعل كيميائي؟ يعني اش؟ كيكون عندي جوج ديال les composés على الاقل، خصو يكونوا اش؟ عندي جوج ديال les composés. عندي واحد le composé A غيتفاعل مع واحد le composé B. يعني باش تكون عندي une réaction chimique اش خص يتوفر؟ خص يتوفروا المتفاعلات. خاص واحد le produit A يتفاعل مع واحد le produit B باش يعطيوني النواتج. يعني اش؟ باش يكون عندي تفاعل كيميائي ضروري ومؤكد خاص يكون عندي اش؟ متفاعلات. اذا هادشي اللي غنكتبو حنايا. اذا التفاعل الكيميائي خاص يكون عندي اش؟ متفاعلات. نعتبروا مثلا عندي اش؟ عندي واحد المتفاعل A، ياك، غيتفاعل مع واحد المتفاعل B. صافي، متفاعل A غيتفاعل مع اش؟ مع واحد المتفاعل B. هاد المتفاعل A اللي غيتفاعل مع واحد المتفاعل B اش غيعطيوني؟ غيعطيوني نواتج. يعني اش؟ هادو متفاعلات كيضحيو براسهم باش يعطيوني نواتج. يعني هاد جوج الناس كيضحيو باش يتعطاونينا نواتج. بحال اش؟ جوج ديال الازواج، يعني الزوج والزوجة كيضحيو براسهم باش يعطيونا النواتج. شكون هما النواتج؟ هما الاولاد. صافي، اذا هذا مثال. اذا غيعطيونا اش؟ يعطيونا النواتج اللي هما les produits C زائد واحد le produit مثلا D. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ اذا هذه شنو كتسمى؟ هذه كتسمى réaction chimique اولا تفاعل كيميائي. التفاعل الكيميائي اليوم شحال من A عندنا؟ عندنا واحد، وعندنا واحد B وواحد C وواحد D. ممكن في التمارين يكونوا بزاف، ماشي ضروري يكونوا واحد، ممكن يكونوا بزاف. ديك يكونوا بزاف غنكتبوها. اشنو هو المعنى ديال يكونوا بزاف؟ يعني ممكن يكون عندي بزاف ديال A. اشنو هو؟ باش غنمثل مثلا انا بزاف ديال A، غنقول مثلا A صغيره. هاد المعنى ديال A صغيرة يعني هاد A عدد، هاد A لعدد كيمثل شحال عندي من A كبيرة. شحال من A كبيرة عندي؟ عندي عدد A. هاد A ممكن يكون واحد، جوج، ثلاثة، أربعة إلى آخره. B ممكن يكون عندي حتى B، ممكن يكون عندي بزاف، يعني ندير b ديال B، يعني b صغيرة. b صغيرة عبارة عن عدد. ممكن يكون عندي c صغيرة، c صغيرة ديال C، وممكن تكون عندي اش؟ d صغيرة ديال D. إذا هادشي اللي كتبنا دابا اشنا هو؟ هو تفاعل كيميائي est une équation chimique بصفة عامة. أي équation chimique ضروري يكون فيها هادشي اش؟ بصفة عامة. ممكن يكون عندي جوج ديال المتفاعلات وناتج واحد، ممكن يكون عندي جوج ديال المتفاعلات وجوج ديال النواتج، ممكن يكون جوج متفاعلات وبزاف ديال النواتج. إذا على حسب التمرين ديالي فاش خدام. إذا كل حاجة غنقولوا اشنا هي المعنى ديالها. كل حاجة هنايا غنقولوا اشنا هي المعنى ديالها. يلا سير معايا. اشنو قلنا؟ قلنا على A هاد السيد هذا، قلنا A و B. هاد A وشكون و B، هاد جوج مالهم؟ اشنو سميتهم هاد جوج؟ كيتسماو les réactifs. اشنو قلنا كيتسماو؟ كيتسماو les réactifs. هاد A و B اش كيتسماو des réactifs. اذا هادو كيتسماو des réactifs. اشنو هما les réactifs؟ هما اش؟ هما المتفاعلات، متفاعلات. صافي. هاد A و B كيتسماو les réactifs، اللي هما اشنو؟ اللي هما المتفاعلات. هاد المتفاعلات اش كيكونوا هما؟ هما عبارة عن اش؟ بين قوسين des espèces chimiques، انواع كيميائيه. ها هو هما des espèces chimiques، انواع كيميائيه. عطينا استاذ بحالاش؟ عطيني مثال، exemple ديال هاد الانواع الكيميائيه. ها هما exemple، عطيني exemple، مثال ديال الانواع الكيميائية اللي ممكن نتصادف معاهم. ممكن هاد A و B ممكن يكونوا مثلا، ممكن يكونوا اش؟ ال H2O اللي هو الجزيئه ديال الماء، ممكن يكونوا اش؟ ال HCl، ممكن يكونوا ال NH3، ممكن يكونوا ال NH4+، ممكن يكونوا ال Fe، ممكن يكونوا الكلور، الى اخره. صافي. هادو كاملين الانواع الكيميائيه، يعني كاينين بزاف، عندي بزاف ديال الانواع الكيميائيه. صافي. هادو كيتسموا اش؟ متفاعلات، هما عبارة عن انواع كيميائيه. صافي، فاهمين ياك؟ نشوفوا هذاك ال C و D، هاد جوج الناس، هاد ال C و D، ها هما C فاصلة D. هادو شنو كيتسماو؟ كيتسماو les produits. اشنو كيتسماو؟ كيتسماو les produits. كيتسماو هادو ce sont des produits. اشنو هما les produits استاذ بالعربيه؟ هما اش؟ هما النواتج. هما اشنو؟ هما النواتج. اذا اشنو غدير في بالك انت؟ غدير في بالك بان المتفاعلات راه ديما كيكونوا على اليسار، والنواتج مالهم؟ ديما كيكونوا على اليمين. واش ديما استاذ؟ ديما متفاعلات على اليسار، النواتج على اليمين. مفاهمين؟ مفاهمين. اذا هاد les produits حتى هما عبارة عن اش؟ حتى هما عبارة عن des espèces chimiques، حتى هما des espèces chimiques، حتى هما انواع كيميائيه. عطينا استاذ شي مثال ديال هاد الانواع الكيميائيه، عطيني شي مثال. ها هو المثال، ممكن يكونوا هادوك les espèces chimiques، ممكن يكونوا مثلا Zn2+، ممكن يكونوا Cl-، ممكن يكونوا ال HO-، ممكن يكونوا ال H3O+، الى اخره. يعني كاينين بزاف على حسب التمرين. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ مفاهمين على هادشي. اذا هنا شرحنا هاد ال A و B كبيره، وشرحنا ال C و D كبيره. بقاو لينا هاد الصغار دابا، هاد A صغيره، B صغيره، C صغيرة و D صغيره. هادو حتى هما عندهم سميه. ها هما عندنا هاد A و B و C و D، هادو حتى هما عندهم سميه. اشنو كيتسماو؟ كيتسماو des coefficients stœchiométriques. سميتهم اشنو؟ سميتهم des coefficients stœchiométriques، كيتسماو معاملات ستوكيومتريه، كيتسماو des coefficients. ها هي coefficients stœchiométriques، coefficients stœchiométriques، stœchiométriques، اللي هي باللغة العربية شنو كيتسماو؟ معاملات ستوكيومتريه، ستوكيومتريه. صافي، معاملات ستوكيومتريه. هاد المعاملات ستوكيومتريه عبارة عن اش؟ عبارة عن اعداد تنتمي الى المجموعه. هاد الناس هادو كينتميو appartient، كينتميو للمجموعة N étoile. شكون هي هاد المجموعة N étoile؟ هما الاعداد 1، 2، 3، 4 الى اخره. صافي. اذا هاد A صغيره، B صغيره، C صغيره، D صغيره عبارة عن اشنو؟ عبارة عن اعداد. صافي، فاهمين ياك؟ يلا دابا غنقولوا اشنو كيوقع خلال التفاعل الكيميائي. يعني فاش كيتفاعلوا هاد جوج الناس باش يعطيونا هاد جوج الناس اشنو كيوقع؟ اذا هنايا غنقولوا au cours de réaction، يعني اش؟ خلال التفاعل. Au cours du réaction، يعني خلال التفاعل اشنو كيوقع خلال التفاعل. خلال التفاعل يعني قول لي اشنو كيوقع خلال التفاعل، اشنو كيوقع. اشنو قلت لكم انا ديك الساعه؟ قلت لك ان المتفاعلات كيضحيو براسهم باش يعطيونا اشنو؟ باش يعطيونا النواتج. المتفاعلات كيضحيو براسهم باش يعطيونا النواتج. اذا هاد الجوج A و B اش كيوقع ليهم؟ كيتكونسوماو باش يتعطيونا هاد C و D اللي هما se forment او لا se produit، كيتبرودويزاو يعني كيتنتجوا. اذا هادو A و B كيتستهلكوا، وال C و D اش كيوقع ليهم؟ كيتنتجوا. علاش؟ حيت هما نواتج. اذا هنايا الا بغيت نكتب انا la courbe، يعني la courbe ديال هاد A و B اللي هما المتفاعلات، و la courbe ديال C و D اللي هما النواتج. اذا نرسموا la courbe كيفاش غتكون. اذا رسموا la courbe ديال اش؟ نرسموا la courbe اللي هو المنحنى ديال المتفاعلات اش كيوقع لهم مع الزمن، وغادي نرسموا المنحنى ديال النواتج حتى هما اشنو كيوقع لهم مع الزمن، يعني مع مرور الوقت. اذا هنا اش غادي نديرو؟ غنديرو l'axe ديال اش؟ ديال هنايا ديال اش؟ ديال كمية المادة ديال n ديال من؟ ديال les réactifs اللي هما المتفاعلات. وهنايا غنديرو n اللي هي كمية المادة ديال من؟ ديال les produits، يعني كل وحدين غنقول اش كيوقع ليهم. صافي. اذا هنايا وعندنا l'axe de temps، le temps اللي كيكون مثلا بال seconde، الوقت. صافي. يعني اش غنديرو؟ هاد المنحنى سميتو تتبع كمية المادة بدلالة الزمن t بال seconde. يلا سير معايا. دابا حنايا الا بغينا نبداو التفاعل، يعني اش غنهز انا؟ هاد le produit A ها هو وغيتفاعل مع هاد le produit B. يعني في l'état initial هنايا في ال zéro، هنا في ال zéro، هنايا في هاد اللحظة هنا في ال zéro، في t كتساوي zéro، هنا في هاد اللحظة واش كاينين عندي المتفاعلات ولا لا؟ تقول لي اه. اشنو هو المعنى ديال كاينين عندي المتفاعلات؟ يعني كمية المادة غتبدا من واحد القيمة قصويه. صافي. يعني اش la courbe ديال كمية المادة غيبدا من هنا. علاش غيبدا من هنا؟ حيتاش هنايا في t كتساوي zéro عندي كمية المادة ديال المتفاعلات. صافي. داكشي علاش la courbe غيبدا من هنا. اذا المتفاعلات اشنو قلنا كيوقع لهم؟ كيتكونسوماو، يعني كيضحيو براسهم. ملي كيتكونسوماو يعني مع مرور الزمن كتبقى la quantité de matière ديالهم اش كيوقع ليها؟ كتنقاص. يعني كيضحيو براسهم باش يعطيونا les produits. اذا هادو la courbe ديالهم كيكون بادي مناش؟ من واحد القيمة maximale وغيبدا ينقص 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 حتى اش؟ حتى يوصل مثلا لل zéro. الا وصل لل zéro هذا المعنى ديالو ان التفاعل الكيميائي تسالى، وقف. صافي. اذا هادو شكون هما؟ هما les réactifs. نمشيو دابا عند les produits نشوفوا اش كيوقع ليهم. Les produits هنا نمشي عند t كتساوي zéro، هنا t كتساوي zéro، في هاد اللحظة t كتساوي zéro. قول لي انت دابا استاذ، واش في t كتساوي zéro، في اللحظة t كتساوي zéro، اش كان عندك في اللحظة t كتساوي zéro؟ كان عندك غير المتفاعلات. واش النواتج كانوا عندك في اللحظة t كتساوي zéro؟ لا، ما كانوش عندك النواتج. يلا كان عندك المتفاعل A مع المتفاعل B، ولكن النواتج مازال ما كانوش. شنو هو المعنى ديال هذه الهضره؟ مازال ما كانوش، يعني كمية المادة ديال النواتج شحال تساوي؟ تساوي zéro في اللحظة t كتساوي zéro. اذا la courbe غتبدا منين؟ غتبدا من ال zéro. شتيها؟ La courbe ديال هادو غتبدا من ال zéro. اذا les produits la quantité de matière ديالهم كتبدا من ال zéro وكتبدا تزاد مع مرور الزمن. اذا غتبدا من ال zéro وغتبدا كمية المادة اش كيوقع ليها؟ كتزاد مع مرور الزمن تتوصل اش؟ لواحد القيمة معينه. صافي الشباب. اذا هذا la courbe ديال اش؟ ديال les réactifs، وهذا la courbe ديال اش؟ ديال les produits. صافي، مفاهمين ياك؟ مفاهمين. اذا هنايا كل حاجة غنقولوا اش كيوقع ليها. اذا هنايا les réactifs اش كيوقع ليهم؟ كيوقع ليهم كيتكونسوماو، يعني كيتستهلكوا. اذا هاد les réactifs اش نقول هنا؟ نقول se consomment، كيتكونسوماو، se consomment. اشنو هي se consomment استاذ؟ اشنو هي se consomment استاذ باللغة العربيه؟ هي كيستهلكوا المتفاعلات. تستهلك، يعني كيتستهلكوا. اذا هنايا المتفاعلات اش كيوقع لهم؟ تستهلك. اذا هنايا المتفاعلات اش كيوقع لهم؟ تستهلك. صافي. العكس بالنسبة les produits، اش كيوقع لهم؟ كيتنتجوا، يعني se forment او لا se produit، se forment او لا se produit. اذا هاد les produits اش كيوقع لهم؟ se forment. اذا هادو se forment يعني اش؟ كيتفورماو، يعني كيتكونوا. اذا هنايا المتفاعلات اش كيوقع؟ النواتج اش كيوقع لهم؟ se produit. se produit يعني اش؟ تتكون. اذا هنايا هادو كيتستهلكوا وهادو كيتكونوا. اذا هنايا تتكون. غنمشيو دابا لحاجة اخرى بخصوص نيت اش؟ les réactifs ou les produits. غنهضروا على ياش؟ على l'état d'une réaction chimique، يعني اشنو هما الحالات اللي كتكون عندهم هاد l'équation chimique اولا هاد les réactions chimiques، في شحال من حاله كتكون. صافي. في شحال من حاله كتكون؟ كتكون في ثلاثة ديال الحالات. كتكون في الحالة البدئيه اللي هي l'état initial، في الحالة الوسطية او لا l'intermédiaire، عاد كتكون عندك الحالة النهائيه، الحالة الوسطية او الحالة البينيه، بحال بحال. صافي الشباب. اذا علاش نهضروا دابا؟ نهضروا على les états ديال اش؟ d'une réaction chimique. les états d'une اش؟ réaction chimique. d'une réaction chimique يعني اشنو هما الحالات اللي كتكون عندهم واحد التفاعل كيميائي، شنو هما الحالات اللي كيكون عليهم تفاعل كيميائي. صافي. شنو هما الحالات اللي كيكون عليهم تفاعل كيميائي؟ صافي. شنو هما الحالات اللي كيكون عليهم تفاعل كيميائي؟ غنبداو بالحالة الاولى. الحالة الاولى ها هو l'état رقم 1. l'état رقم 1 اش من حاله؟ فاش كيكون في l'état initial. الحالة الاولى هي l'état initial. اشنا هي استاذ l'état initial؟ هي اش؟ هي الحالة البدئيه، هي الحالة البدئيه. شنو هي الحالة البدئيه؟ يعني يلاه بدا التفاعل. في الحالة البدئيه t شحال كتساوي؟ كتساوي 0، يعني الوقت يلاه بدينا، يعني يلاه بدينا التفاعل، يلا حطينا المتفاعلات في ديك اللحظة فاش حطينا المتفاعلات. صافي. اذا هذه l'état initial. في l'état initial كل حاجة غنقولوا اش كيوقع فيها. يلا سير معايا، جيب معايا les courbes. هنا في l'état initial شحال هي la quantité de matière ديال les réactifs في l'état initial؟ هي هذه، راه في واحد القيمة قصويه. صافي. وفي l'état initial شحال هي la quantité de matière ديال les produits؟ شحال كتساوي؟ 0. صافي. يعني les produits la quantité de matière ديالهم كتساوي 0. صافي. هادشي خصنا نعرفو. la quantité de matière ديال les produits في l'état initial كتساوي 0، و la quantité de matière ديال les réactifs عندها واحد la valeur، هي هادي، غنسميوها مثلا n 0. صافي. غنسميوها اشنو؟ غنسميوها n 0. شنو هو؟ يعني la quantité de matière، هاد 0 كنعنيو بها état initial، la quantité de matière ديال les réactifs à l'état initial. صافي، مفاهمين؟ يلا سير معايا، سير معايا، هادشي هذا راه مضبوط. يلا سير معايا. اشنو هو المعنى ديال هادشي؟ شنو قلنا؟ قلنا بان n ديال اش؟ ديال les produits. شكون هما les produits؟ اللي هما النواتج. n ديال les produits شحال كتساوي؟ كتساوي 0. اشنو هو المعنى ديال هاد الهضره؟ n ديال من؟ ديال النواتج، ديال النواتج، كمية المادة ديال النواتج شحال كتساوي؟ كتساوي 0. هادشي شفناه. زيد، واشنو اخر؟ و n ديال اش؟ ديال les réactifs، ديال المتفاعلات. n ديال les réactifs شحال كتساوي؟ كتساوي n 0. صافي. عندها واحد القيمه، عندها واحد la valeur تخالف الصفر. صافي. اذا هنا n ديال اش؟ ديال المتفاعلات، ديال المتفاعلات شحال كتساوي؟ كتساوي واحد القيمة اللي هي n 0 مثلا. هاد n 0 يعني قيمه، واش 5 مول، واش 4 مول، واش 20 مول، الى اخره. صافي. واحد la valeur معروفه. صافي، مفاهمين الشباب؟ اذا هنايا في الحالة البدئيه اشنو كيكون عندي؟ واش les produits كيكونوا عندي؟ لا. علاش؟ حيت كمية المادة ديالهم كتساوي 0. اش كيكون عندي؟ كيكون عندي فقط les réactifs اللي هما المتفاعلات. اذا نقول هذه المعلومه. اذا هنايا في l'état initial اش عندي؟ عندي la présence ديال من؟ فقط ديال اش؟ ديال المتفاعلات. اذا هنايا عندي فقط la présence، الحضور، la présence ديال من؟ ديال les réactifs. La présence seulement ديال من؟ ديال les réactifs، ديال المتفاعلات. يعني les réactifs هما بوحدهم اللي عندي هنايا. فينا بلاصه؟ في l'état initial. يعني وجود اش؟ المتفاعلات، وجود المتفاعلات فقط. يعني ما كاينينش عندي النواتج في l'état initial. صافي، يلا فاهمين. وكاين واحد الحاجة اللي هي l'avancement. غنهضروا على x. x اشنو سميت هاد x؟ سميتو l'avancement. صافي، يعني التقدم ديال التفاعل. صافي، هاد x اش كيكون؟ كيكون التقدم ديال التفاعل، يعني كمية المادة باش كيت avança la réaction. هذا سميتو l'avancement x. دابا هاد x في اللحظة في l'état initial شحال كيساوي؟ مازال ما تقدمش التفاعل، يعني حنا مازال ما زدناش بالتفاعل القدام، باقيين في l'état initial. يعني هاد x شحال غيساوي في اللحظة t كتساوي zéro؟ غيساوي zéro. صافي، اذا نقولها ليا x zéro كيساوي x في اللحظة t كتساوي zéro. صافي، x zéro هو نفسه x في اللحظة t كتساوي zéro. شحال كيساوي؟ كيساوي صفر. التقدم ديال التفاعل، تقدم التفاعل شحال كيساوي؟ zéro. تقدم التفاعل شحال كيساوي؟ zéro. صافي، فاهمين الشباب؟ اذا هنايا الحالة البدئيه سالينا معاها. غنمشيو دابا للحالة البينية او لا l'état intermédiaire. يلا اجي معايا، l'état intermédiaire اللي هي اش؟ اللي هي الحالة البينية او الحالة الوسطيه. درنا الحالة اشنو هو المعنى ديال الحالة البينيه؟ Le temps شحال كيساوي؟ يعني اش الحالة l'intermédiaire؟ t ما بقاتش كتساوي zéro، t ولات كبر من ال zéro. علاش؟ حيت التفاعل بدا. اذا بما انه التفاعل بدا يعني اش؟ يعني ال chrono ما بقيناش حنا في ال zéro، زدنا للقدام. شنو المعنى ديال زدنا للقدام؟ يعني ان le temps t مالو؟ اكبر من الصفر. صافي، الوقت دابا عندي le temps طلق ال chrono، بدا التفاعل. يعني اش؟ يعني المتفاعلات بدات la quantité de matière ديالهم كتنقص، و les produits بدات la quantité de matière ديالهم كتزاد، يعني بداو كيتكونوا عندي اش؟ النواتج. صافي، اذا هنايا في l'état intermédiaire، مثلا في l'état intermédiaire في هاد le temps، يعني مثلا ناخذ شي مثال هنا مثلا هنا هو t كتساوي zéro. يعني في هاد البلاصه هادي هنا في هاد البلاصة راه t مالها؟ t اكبر من الصفر. وفي هاد البلاصة مثلا هنا t مالها؟ اكبر من الصفر. يعني هنايا عندي كمية المادة ديالاش؟ عندي هنايا n في t كبر من zéro، وهنايا كذلك عندي كمية المادة في n t كبر من الصفر. صافي، يعني هنايا في t كبر من الصفر غيكونوا عندي المتفاعلات وغيكونوا عندي اش؟ Les produits. غيكونوا عندي اش؟ غيكونوا عندي بجوج، يكون عندي المتفاعلات وغيكونوا عندي حتى les produits بجوج، la présence ديال les réactifs و la présence ديال اش؟ ديال les produits. يلا نكتبوا هادشي هذا. اذا هنا في l'état intermédiaire هنا الحالة البينيه، في l'état intermédiaire اشنو عندي؟ عندي la présence ديال من؟ ديال les réactifs et les produits. ها كتب la présence ديال من؟ ديال les réactifs et les produits. يعني اش؟ يعني وجود المتفاعلات واشنو؟ والنواتج موجودين بجوج. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ يعني وجود المتفاعلات ووجود حتى النواتج بجوجهم موجودين. الله، نمشيو دابا للتقدم x. x في t كيساوي zéro. هنا l'avancement، هنا x في t كبر من صفر، يعني اش x في واحد اللحظة t معينة شحال كيساوي؟ كيساوي x. يعني l'avancement كنرمزو ليه باش؟ ب x. فينا بلاصة؟ في l'état intermédiaire. صافي، نمشيو دابا la troisième état، الحالة الثالثه. اشنا هي الحالة الثالثه؟ هي l'état final. هي اشنو؟ هي l'état اشنو؟ Final. État final. اشنا هي l'état final؟ هي الحالة النهائيه. الحالة النهائيه، الحالة النهائيه، الحالة النهائيه. Le temps t شحال كيساوي؟ كيساوي t final. صافي، الوقت كيساوي الوقت النهائي، temps final، t final. صافي، الوقت كيساوي الوقت النهائي. اذا هنايا غنشوفوا في الحالة النهائية اشنو كيوقع. الحالة النهائية اشنو كيوقع؟ اذا هنا غنجيبو ديك la courbe. اذا هنايا في الحالة النهائيه، يعني فاش بيسالي التفاعل، هنا فاش بيسالي التفاعل اش؟ اذا هنا خاصو على الاقل باش يسالي التفاعل خاص واحد من هاد les réactifs يتسالى، يعني يا اما la quantité de matière ديال A يا اما la quantité de matière ديال B تكون كتساوي zéro. فينا بلاصه؟ في l'état final. باش التفاعل يوقف، باش يوقف التفاعل خاص يتسالى ليا A او لا يتسالى ليا B او لا يتسالاو بجوج دقه وحده. صافي، اذا على الاقل خاص يا اما يتسالى A او لا يتسالى B. صافي، فاهمين؟ اذا في l'état final اش كيوقع؟ عندنا l'absence au moins d'un réactif، يعني خاص واحد ال réactif ما يكونش، يعني يتسالى. اذا عندنا l'absence au moins. شنو هي au moins؟ على الاقل. Au moins d'un شنو؟ D'un réactif، يعني خاص على الاقل واحد المتفاعل يتسالى. صافي، امتى غيوقف عندي التفاعل في l'état final؟ الى تسالى عندي واحد المتفاعل، يعني تقادى واحد المتفاعل. اذا هنا اختفاء اش؟ لاحد اش؟ المتفاعلات على الاقل، يعني على الاقل خاص واحد المتفاعل يتسالى باش يوقف ليا التفاعل. صافي، نمشي دابا x في t final. هاد l'avancement x في t final باش كنرمزو ليه؟ X فينا بلاصه؟ في t final. شحال كيساوي؟ كيساوي هو نفسه x final، يعني x في t final كنرمزو ليه ب x final او لا كيساوي نفسه x max. يعني فين ما تبان لك x final او لا x max عرف بلي راه l'avancement x كاين فينا بلاصه؟ كاين في l'état final. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ يلا نهضروا دابا، نهضروا على ياش؟ على l'avancement de la réaction. داك اللي هضرنا عليه ديك الساعات، هذا x غنفصلوا فيه مزيان. هاد x، l'avancement de la réaction، غنمشيو نهضروا عليه. نهضروا على ياش؟ على l'avancement de la réaction، يعني اش كيوقع خلال التفاعل. يلا زيد معايا، نهضروا ثانيا l'avancement de la réaction، l'avancement de la réaction. اذا l'avancement de la réaction باش كنرمزو ليه؟ كنرمزو ليه باش؟ ب x. شكون هو ال x؟ هو تقدم التفاعل، تقدم التفاعل، تقدم التفاعل. شكون هو تقدم التفاعل؟ هو x. كنرمزو ليه باشنو؟ كنرمزو ليه ب x. اذا x هو تقدم التفاعل. يلا زيد معايا. اذا شنو هو الدور ديال هاد تقدم التفاعل؟ اذا هو كن déterminer يو به اش؟ La quantité de matière ديال اش؟ ديال les produits. هاد les produits A و B كنحددو به la quantité de matière ديال هذا و la quantité de matière ديال B و la quantité de matière ديال C و la quantité de matière ديال D. يعني اش؟ كنحدد به كمية المادة ديال المتفاعلات اولا ديال النواتج فاش؟ في اي وقت معين. يعني كيكون عندي واحد le temps كنبغي نعرف la quantité de matière او كمية المادة ديال اي واحد من هادو. شكون اللي غيجبد لي هذيك كمية الماده؟ غيجبدها لي X. هذاك X اللي كيتسمى اش؟ كيتسمى l'avancement او لا التقدم ديال التفاعل. اذا هنايا اشنا هو l'avancement X؟ هو واحد la grandeur permet de déterminer la quantité de matière soit ديال les réactifs او لا les produits. يعني هاد X هو اللي كيجبد لينا كمية المادة ديال اش؟ ديال المتفاعلات وديال النواتج في اي وقت معين. اي وقت معين ممكن تجبد المتفاعلات كمية المادة ديالهم وحتى ديال النواتج. اذا هاد X مالو؟ Permet de quoi؟ De déterminer اش كي déterminer؟ La quantité de matière. يلا رد معايا البال، X عبارة عن كمية الماده، يعني كيكون بال mole. De déterminer la quantité de matière، la quantité de matière ديال اش؟ ديال les réactifs، des réactifs، ديال les réactifs او لا les produits، بجوج بحال بحال، les produits. صافي. اذا شنو هو الدور ديالو؟ كيحدد ليا، كيحدد اش؟ كمية المادة ديال المتفاعلات والنواتج. اذا X يحدد كمية المادة ديال اش؟ ديال المتفاعلات والنواتج. صافي. هاد X الدور ديالو كيحدد كمية المادة ديال المتفاعلات وديال النواتج. يلا اجي معايا دابا. دابا اش غادي نديرو؟ غنديرو واحد l'axe ديال اش؟ ديال هاد X. يعني غنشوفو X في اللحظة t كتساوي 0 شحال كيساوي، و X في واحد اللحظة t معينة شحال كيساوي، و X في اللحظة t finale شحال كيساوي. صافي. يعني غنديرو اش؟ واحد l'axe ديال اش؟ ديال les X. صافي. واحد l'axe ديال les X ها هو هنايا. في هاد l'axe هذا غناخدو شحال من état كاين؟ شحال من état قلت لكم كاين؟ كاينين ثلاثة ديال les états. كاين عندنا l'état initial اللي هو اش؟ اللي هو الحالة البدئيه، الحالة البدئيه. كاين عندنا l'état intermédiaire اللي هي الحالة البينية او الوسطيه، وكاين عندنا l'état final اللي هي الحالة النهائيه. الحالة اش؟ الحالة النهائيه، finale، نهائيه. هنا هاد finale يا اما كتكون finale او لا maximale، القصويه، بحال بحال. صافي. Maximale او لا finale بحال بحال. اذا هنايا في كل état غنديرو le temps. هنا في l'état initial t شحال كتساوي؟ كتساوي 0. هنا l'état initial مالها؟ في l'état intermédiaire t كيفاش دايره؟ كبر من ال zéro. هنا في l'état final t شحال كتساوي؟ T كتساوي t finale. صافي. يلا اجي معايا هنايا في l'état initial، في l'état initial X في اللحظة t كتساوي 0. هنا X في اللحظة t كتساوي 0. شحال كتساوي X في اللحظة t كتساوي 0؟ كتساوي 0. في l'état intermédiaire شحال كتساوي X في اللحظة t؟ كتساوي X في l'état intermédiaire. وفي l'état final شحال كتساوي X في t finale؟ X في t finale شحال كتساوي؟ كتساوي X finale او لا كتساوي X max. صافي الشباب. اذا هنايا. في l'état initial x كتساوي 0، في l'état intermédiaire x كتساوي x، وفي l'état final x كتساوي شحال؟ كتساوي x max اولا x final، بحال بحال. صافي الشباب، يلا اجي دابا غادي نديرو la courbe ديال اش؟ ديال x. هاد x هذا غنديرو la courbe ديالها. يلا اجي معايا نديرو اش؟ نديرو la courbe ديال x، كيفاش دايرة x مع مرور الزمن. اذا المنحنى ديال اش؟ المنحنى ديال اش؟ ديال x. La courbe ديال x كيفاش غيكون داير في l'état initial وفي l'état intermédiaire وفي l'état final، كيفاش غيكون داير؟ يلا اجي معايا رسمو، يلا اجي معايا رسمو la courbe ديال اش؟ ديال x. يلا اش غنديرو هنايا؟ غنديرو x، ها هو x بدلالة اش؟ بدلالة الزمن. شتي؟ نديرو x بدلالة الزمن، ها هو x بدلالة الزمن. اذا ها هو عندنا الزمن t بال seconde، وعندنا هنايا الفوق اش عندنا؟ الفوق عندنا x. x عبارة عن اش؟ عن quantité de matière. شتي؟ عبارة عن quantité de matière، يعني x باش كيكون بالمول. صافي، اذا بما انه كمية المادة غتكون باش؟ بالمول. يلا نجيو دابا نحطو les temps. يلا نحطو les temps هنا في t كتساوي 0، في اللحظة t كتساوي 0، هنا t كتساوي 0. شتي؟ Le temps t كتساوي 0. علاش؟ هي يلاه بدينا. صافي، يلاه بدينا هنايا، وهنايا t في هاد اللحظة هادي t راه كبر من الصفر، وهنايا في هاد اللحظة مثلا نعتبروا ان t هنا t final. صافي، هذه اللحظة البدئيه، هذه l'état intermédiaire البينيه، وهذه اللحظة النهائيه. هذا l'axe ديال le temps. صافي، احنا بدينا، ها الوقت تمشى، ها حنا وصلنا l'état final. يلا سير معايا، اجي معايا. في اللحظة t كتساوي 0 شحال كتساوي x؟ شحال كتساوي x في اللحظة t كتساوي 0؟ كتساوي 0. يعني هاد l'axe ديال les x في اللحظة t كتساوي 0 منين غيبدا؟ غيبدا من الصفر. شتيه منين غيبدا؟ غيبدا من الصفر. ها هو. اذا هنا في اللحظة t كتساوي 0 x شحال كتساوي؟ كتساوي حتى هي 0. اذا هذا غيبدا من هنا، la courbe غيبدا من ال zéro، ما غيبداش من الفوق، غيبدا من هنا. صافي، فاهمين؟ يلا زيد معايا، سير معايا دابا في اللحظة t كبر من الصفر، يعني هنا مثلا في اللحظة t كبر من الصفر x في t شحال كتساوي؟ كتساوي x، يعني كتساوي واحد القيمة معينه، يعني اش جاية في شي بلاصة هنا الوسط. يعني الا كنا غنرسمو la courbe غادي يكون داير بحال هكا. صافي، يكون داير بحال هكا. اذا هنايا في هاد اللحظه في t كبر من الصفر، الا درنا هنا الاسقاط غتكون هنا واحد la valeur x معينه. صافي، ممكن تكون 5، 3، 4 الى اخره. زيد نمشيو دابا في l'état final، في t كتساوي t final. هنا في هاد اللحظة x شحال كيتساوي؟ كيساوي x max اولا x final. يعني اش؟ يعني ان x كاين في القيمة القصويه ديالو، كاين في le maximum، يعني اكبر نقطة ممكن ياخذها هي x final اولا x max. يلا سي نكملوا الاكبر نقطه، مثلا نعتبروا ان la courbe داير بحال هكا. صافي، la courbe داير بحال هكا. يلا اجي دير معايا الاسقاط دابا. الا درنا الاسقاط هنايا le temps على هاد la courbe طق، شحال غيعطيني؟ غيعطيني هنايا. اذا هذه اللي كاينه هنايا شكون هي؟ هذيك اللي كاينه هنا هذه هي شكون؟ هي x final، وهي نفسها x max. صافي، هذه هي شكون؟ هي x max، وهي نيت نفسها x final، بحال بحال. لقيتي x final هي نفسها اش؟ هي x max. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ اذا هنا شنو درنا؟ رسمنا la courbe ديال اش؟ ديال x en fonction de temps. يعني في اللحظة t كتساوي 0 x كتساوي 0، وفي اللحظة t final x شحال كتساوي؟ x final اولا x max، وفي اللحظة t كبر من الصفر، يعني في l'intermédiaire بيناتهم، x شحال كتساوي؟ كتساوي x. صافي، فاهمين الشباب ياك؟ مضبوطة الامور، كلشي مريكل. الله، استغفر الله، بسم الله. الله، استغفر الله. يلا اجي معايا دابا غادي نهضروا على ياش؟ غنهضروا على le réactif limitant. اذا بما انه غنهضروا على les réactifs limitants، يعني اما نهضروا على A او لا B، يعني المتفاعل المحد. يعني غنشرحوا le terme ديالاش؟ ديال le réactif limitant. يلا اجي معايا نهضروا دابا على ياش، على le réactif، نهضروا على le réactif limitant. شنو هو le réactif limitant بالعربيه استاذ؟ هو المتفاعل المحد، المتفاعل المحد. يعني اش هو المتفاعل اللي كيوقف ليا التفاعل؟ اش هو المعنى ديال هاد الهضره؟ هو المتفاعل اللي تسالى الاول، الا تسالى ليا A غيوقف التفاعل، الا تسالى ليا B غيوقف التفاعل، الا تسالاو بجوج يعني غيوقف التفاعل. يعني المتفاعل المحد هو داك اللي تسالى الاول، يا ممكن يكون A، ممكن يكون B، وممكن يتسالاو بجوج دقه واحده. صافي، يعني ممكن هاد الجوج بجوجهم يكونوا des réactifs limitants. علاش؟ الا تسالاو دقه واحده، يعني اللي تسالى الاول هو le réactif limitant. صافي، اذا le réactif limitant، le réactif limitant شكون هو؟ هو le réactif qui consomme totalement، يعني هو المتفاعل اللي ت consomma totalement، هو الاولاني. صافي، هو المتفاعل اللي ت consomma كامل، ما بقى فيه والو، تسالى. صافي، هو المتفاعل اللي ت consomma totalement، ما بقى فيه والو. اذا هو est le اش؟ le réactif. اذا هو عباره عن réactif، le réactif مالو؟ Qui مالو؟ Consomme totalement، qui consomme، اللي ت consomma اش؟ كلية، qui consomme totalement. إذا هنا العربية هو المتفاعل مالو؟ الذي استهلك بشكل كلي. إذا هو المتفاعل، هو المتفاعل المستهلك، المستهلك مالو؟ بشكل كلي، هو المتفاعل المستهلك بشكل كلي، يعني ما بقى فيه والو. صافي، هنايا واحد l'information ناخذوها هنايا في ال réactif limitant، la quantité de matière ديال le réactif limitant في l'état final، حيتاش هنايا ديما le réactif limitant كيكون في l'état final. يعني la quantité de matière ديال le réactif limitant في l'état final شحال كتساوي؟ كتساوي zéro. والمعنى راه هي consommé totalement، يعني تسالى، يستهلك بشكل كلي. شنو هو المعنى ديال هاد الهضره؟ يعني ان la quantité de matière ديالو شحال كتساوي؟ صفر. علاش؟ حيتاش تسالى، ما بقى فيه والو، تقادى. يعني هادشي هذا منطقي. اذا بما انه تقادى، اشنو هو المعنى ديال هاد الهضره؟ المعنى ديالها ان n final ديال من؟ ديال le réactif، ديال le réactif limitant اللي هو المتفاعل، اللي هو المتفاعل المحد، شحال كتساوي؟ كتساوي صفر. علاش؟ حيت استهلك بشكل كلي او لا ت consomma totalement. صافي، اذا هذه information مهمه. n final ديال réactif limitant شحال كتساوي؟ صفر. علاش كتساوي صفر؟ حيتاش ما بقى فيه والو. هل هو فيه شي حاجه؟ ما فيه والو، تسالى، تقادى. بما انه تقادى، يعني la quantité de matière ديالو شحال تساوي؟ صفر. يلا نديرو مثال ديال هادشي اللي شفنا باش ندوزو لاش؟ لل tableau d'avancement. ندوزو نديرو مثال لهادشي اللي شفنا باش نمشيو لاش؟ لل tableau d'avancement. Exemple. اذا حنا خدامين اليوم مع les réactifs اللي عندنا. شكون هما les réactifs اللي عندنا؟ عندنا A وعندنا B. صافي، عندنا A وعندنا B. اذا عندنا A وعندنا B، اجي معايا نرسمو les courbes ديال A و les courbes ديال B. اذا ها هو عندي هذا la courbe الاول ديال اش؟ ديال A، وهذا la courbe الاول ديال B، باش نفهمو مزيان شنو هو داك l'avancement maximal او ال réactif limitant، حتى هو غنفهمو. يلا اجي معايا، هذا la courbe الاول، هذا la courbe الثاني. يلا اجي معايا، هذا la courbe الاول اش غندير فيه؟ غندير فيه هذا la courbe ديال اش؟ ديال la quantité de matière ديال A en fonction de temps ب seconde. هنايا غندير la quantité de matière ديال B en fonction de temps ب seconde. صافي، اذا هادو متفاعلات. دابا انا جيت وقلت لك اودي رسم ليا. La courbe ديال هاد المتفاعل A والمتفاعل B، غنقول لك منين غيبدا؟ واش غيبدا من الصفر اولا غيبدا من واحد القيمة قصويه؟ تقول لي استاذ نشوف هنايا في t كتساوي zéro، انا هذه اللحظة t كتساوي zéro، وغتقول لي اش A واش عنده، واش كاين عندنا A في t كتساوي zéro؟ تقول لي بما انه كاين عندنا A، يعني اش غيكون عنده واحد la quantité de matière، يعني اش؟ يعني غيبدا من اش؟ من واحد القيمة قصويه. اذا هنايا غتكون عندي اش؟ La quantité de matière n zéro ديال من؟ ديال A. شتيها؟ غتبدا عندي اش؟ La quantité de matière. La courbe تبدا منين؟ من هاد النقطة مثلا اللي هي la quantité de matière ديال A فينا بلاصة في l'état initial. عاوتاني نفس القضية بالنسبة ل B في اللحظة t كتساوي zéro. هنا في اللحظة t كتساوي zéro، واش كاين عندي B في المتفاعلات؟ كاين عندي استاذ. حتى هو نفس القضيه، حتى هو تكون عنده واحد la quantité de matière n initial ديال من؟ ديال B. صافي. اذا هنايا les courbes قلنا بجوج غيبداو منين؟ من واحد القيمة قصويه، ديك القيمة قصويه معروفه. صافي. يلا دابا كيسهل علينا الوقت، كيسهل علينا الرسم. La quantité de matière ديال les réactifs اش كيوقع ليها؟ Se consomme. اشنو معنى ديال se consomme؟ يعني la quantité de matière غادا وكتنقص، يعني غادا وكيتكونسوما. اذا هذا غيتكونسوما وهذا حتى هو غيتكونسوما. يلا هاجي معايا، غنعتبروا بان هذا هو la courbe ديال اش؟ ديال A. ها هو la courbe ديال داير بحال هكا. صافي. غادي نمشيو ل B، غنديرو مثلا نعتبروا بان B la courbe ديالو داير بحال هكا. صافي الشباب مفاهمين؟ يلا اجي معايا هنايا، هاد t هنا، هاد اللحظة t هنايا فاش كيستقر la courbe هي t finale. شتيها؟ هنا فاش كيستقر la courbe هي t finale. هنا عاوتاني فاش كيستقر la courbe هذه هي t finale. اذا هنايا عندي t finale وهنايا حتى هو finale. هنايا من ديك اللحظة فاش كيبدا يستقر la courbe. صافي الشباب مفاهمين؟ صافي. يلا اجي معايا دابا في l'état final، شحال هي la quantité de matière ديال A في l'état final؟ هنا في l'état final شحال هي la quantité de matière ديال A؟ غنمشي ندير ليها الاسقاط باش نعرف. ها هو la courbe، نمشي ندير ليه الاسقاط. فاش درت ليه الاسقاط عطاني هاد القيمة. شحال هي هاد القيمة؟ هي صفر. يعني la quantité de matière finale ديال A شحال كتساوي؟ صفر. كتبها n finale ديال A شحال كتساوي؟ صفر. منين جبناه استاذ؟ درنا الاسقاط ديال ال finale ديال la courbe، درنا ليه الاسقاط، شحال عطاني؟ عطاني هاد القيمة، وهاد القيمة شحال كتساوي؟ صفر. La quantité de matière finale ديال A شحال كتساوي؟ صفر. اجي دابا عند B، ها هو B في البلاصة فين كيستقر غندير ليه الاسقاط. هنايا n finale ديال B واش كتساوي صفر؟ واش كتساوي صفر؟ لا، مالها؟ تخالف الصفر. ها هي تخالف الصفر. يلا هاجي غنجي غنسولك دابا فينا هو le réactif limitant؟ شكون اللي تسالى في l'état final؟ واش A ولا B؟ غادي تشوف غتلقى غتقول لي يا استاذ n finale ديال A كتساوي صفر، يعني quantité de matière ديالو في l'état final كتساوي zéro، وهنايا n finale ديال B مالو؟ يخالف الصفر، يعني عنده واحد la valeur، عنده واحد القيمة، يعني هذا تسالى حيت كيساوي صفر وهذا ما تسالاش. وشكون هو le réactif limitant؟ هو اللي داك اللي كيتسالى الاولاني. يعني اش؟ يعني ان n finale ديال A، بما ان n finale ديال A كتساوي صفر، يعني ان le produit A هو le réactif limitant. صافي. اذا هنايا عندنا d'où n finale ديال A كتساوي صفر. اشنا هو المعنى ديال هادشي؟ Implique بان شكون؟ بان A هو le réactif limitant. بان A شكون هو A؟ Est le réactif limitant. صافي الشباب، بان A هو le réactif limitant. صافي فاهمين ياك؟ اذا حنا ضبطنا le réactif limitant. شكون هو le réactif limitant استاذ؟ هو اللي كتكون la quantité de matière ديالو في l'état final كتساوي zéro. صافي. اللي كتساوي la quantité de matière ديالو في l'état final كتساوي zéro، هذاك هو le réactif limitant. مفاهمين ياك؟ يلا ندوزو دابا لاش؟ لل tableau d'avancement. اجي معايا نديرو ثالثا tableau d'avancement. Tableau d'avancement. يلا اجي معايا نديرو ال tableau d'avancement. فهاد الحصة غتكتشف راسك بانك غير كتشوف ال tableau d'avancement ولكن ما عمرك فهمتيه. اليوم في هاد ال live هذا وفي هاد الحصة وفي هاد الفقرة غنقول لك بانك اول مرة غتفهم tableau d'avancement. غنشرح لك شنو هو ال tableau d'avancement والمشاكل اللي كتلقاو في ال tableau d'avancement. اذا اولا شنو هو tableau d'avancement؟ هو واحد الطابلو كتكون فيه la quantité de matière ديال les réactifs وديال les produits au cours de temps، خلال الزمن. يلا شنو هو؟ هو طابلو ديال اش؟ De quantité de matière. يعني واحد الطابلو كتكون فيه اش؟ كتكون فيه كمية المادة ديال اش؟ ديال les réactifs وديال les produits. كتكون فيه اش؟ كمية المادة اللي هي اش؟ اللي هي n. صافي الشباب. اذا شنو هو ال tableau d'avancement؟ هو واحد الطابلو كتكون فيه كمية المادة ديال اش؟ ديال المتفاعلات وديال النواتج خلال اش؟ الزمان، في اللحظة t كتساوي zéro، في اللحظة في l'état intermédiaire وفي l'état final. يلا اجي معايا. اول حاجة خصنا نديرو هي نتعلمو نرسمو ال tableau d'avancement. يلا اجي اليوم غنضبطو الرسم ديال ال tableau d'avancement، غنرسمو ال tableau d'avancement. يلا شحال من case كتكون فيه؟ كتكون فيه 5 ديال les cases. يلا كتكون فيه la case الاولى، ها هي la case الاولى، la case الثانية، هذه هي la case الثانية، زيد la case الثالثة، هذه هي la case الثالثة، la case الرابعة، ها هي la case الرابعة، وهذه هي la case الخامسة، اخر case. 5 ديال les cases اللي كيكونوا عندنا فاش؟ في ال tableau d'avancement. دابا نقسمو tableau d'avancement، نقسموه بحال هكا صافي. يلا ومن بعد نقسموه بحال هكا، بعد نقسموه بحال هكا. يلا اجي معايا غنبداو نعمرو دابا. اشنو كنكتبو هنا استاذ؟ شنو كنكتبو هنايا؟ كنكتبو هنايا équation. Équation هي المعادلة، équation. زيد من بعد اش كندير؟ كنكتب المعادلة ديالي هنا، كتبت équation كنحط المعادلة. المعادلة ديالي مثلا هي ديك باش بدينا، نعتبروا نكملوا بالمعادله باش بدينا في ال départ، يعني هي المعادلة ديالنا صافي. A زائد B كتعطينا C زائد D. يلا بصفة عامة، حيت حنا خدامين بصفة عامة، حتى من بعد ندوزو التمارين ونتعمقوا اكثر. يلا هي l'équation ديالي هي A زائد اش؟ زائد b صغيرة b، اشنو كتعطينا؟ c صغيرة c زائد اشنو؟ زائد d صغيرة grand D صافي. هادو المتفاعلات، هادو النواتج. زيد من بعد اش كنكتب؟ كنكتب هنايا، كنجي هنايا كنكتب quantité de matière en mol، هنا quantité de matière، كمية المادة en، باش كتكون كمية المادة بالمول. اذا هاد الجملة كتبين الاستاذ بان هاد الطابلو راه ديال كمية المادة، يعني اي حاجة في الطابلو راه عبارة عن كمية المادة والوحدة ديالها هي المول. هذا هو المعنى ديال هاد الجملة. زيد موراها اش ندير؟ غنمشي غنقسم الطابلو ديالي علاش؟ على شحال من متفاعل كاين وشحال من ناتج كاين، العدد ديال النواتج. درنا هنا جوج ديال النواتج، ها هما جوج ديال النواتج. هاد البلاصة ديال السهم كندير فيها هاد double flèche، وهنا les produits تا هما نقسموهم. شحال من produit عندنا؟ عندنا جوج. شنو درت دابا؟ قسمت الطابلو ديالي صافي، قسمت الطابلو ديالي. يلا زيد نعمرو هاد البلاصة، بقات ليا هنايا، بقى ليا هنايا. هنايا شنو كنكتب هنايا؟ هنا كنكتب فيه état، وهاد البلاصة الاخرى شنو كنكتب فيها؟ كنكتب فيها avancement. واحد البلاصة كنكتب فيها état، وحده كنكتب فيها avancement. Avancement، l'avancement اللي هو شكون؟ اللي هو X. شحال من état قلنا كاينين؟ حنا راه قرينا دابا، شفنا les états. شحال من état كاينين يا استاذ؟ كاينين ثلاثه، وحده سميتها initial، وحده intermédiaire، وحده finale. يلا كتبهم لي يا استاذ، كتبهم. يلا نكتبوهم. اذا هنا les états اللي كاينين، قلتي لي استاذ كاين عندنا l'état الاولى اللي سميتها initial، اللي هي البدئيه، اللي فيها t كتساوي 0. وكاين عندنا l'état intermédiaire اللي فيها t، كيفاش دايرة t؟ فيها كبر من 0. وكاين عندنا l'état final، كيفاش دايرة t في l'état final؟ t كتساوي شحال؟ كتساوي t final. صافي. بالنسبة l'avancement، اشنو قلنا على l'avancement في l'état initial؟ شحال كيساوي x في l'état initial؟ قلنا كيساوي 0. شحال كيساوي x في l'état intermédiaire؟ قلنا كيساوي x. و x في l'état final اشنو قلنا كيساوي؟ كيساوي x max. صافي. شفتوا دابا داك l'avancement اللي شرحنا، هنا l'état initial، هنا l'état intermédiaire، هنا l'état final. اذا هادشي كامل وجدناكم لاش؟ ال tableau d'avancement. يلا اجي معايا دابا نعمرو ال tableau d'avancement ديالنا. اشنو غندير هنا وشنو غندير هنايا؟ هادو المتفاعلات كنا كاينين في l'état initial متواجدين. اذا هنايا غندير n initial اولا n zéro ديال اش؟ ديال A، يعني كمية المادة ديال A. هنا اش غندير؟ غندير كمية المادة ديال من؟ ديال B، n zéro ديال B. هنا n zéro ديال A، هنا n zéro ديال B. هنا النواتج، واش كاينين عندي النواتج في l'état initial؟ ما كاينينش. اش كندير فيهم؟ 0 0. صافي، فاهمين الشباب ياك؟ زيد في l'état intermédiaire، الى التفاعل بدا، فاش كيبدا التفاعل المتفاعلات la quantité de matière كتنقص ديالهم، la quantité de matière ديالهم كتنقص، وهاد النواتج la quantité de matière ديالهم كتزاد. اذا هنا اش غنكتب؟ نكتب n zéro ديال A ناقص شحال استاذ؟ ناقص شحال؟ ناقص هاد العدد اللي كاين هنا. شحال هو هاد العدد اللي كاين هنا؟ هو A، ناقص A fois x. اذا ناقص A x. هاد العدد هاد A راه ممكن يكون 1 2 3 4 الى اخره. زيد اشنو قلنا؟ قلنا درنا ناقص علاش؟ جوج متفاعلات كتنقص la quantité de matière ديالهم. نمشي عاوتاني ل B، اش ندير هنا؟ n zéro ديال B ناقص شحال استاذ؟ شحال من ناقص؟ ناقص هاد B، هذا عدد B x. اذا ها المتفاعلات سالينا معاهم. نمشي دابا النواتج. شنو قلنا؟ النواتج كتزاد la quantité de matière ديالهم، يعني normalement الا كتزاد شحال هي اصلا كانت zéro، يعني zéro زائد هاد الشيء، هاد العدد هذا fois x. اذا هنا zéro زائد C fois x، zéro زائد C fois x هي C fois x. اذا هذا C عدد، اذا نكتب هنايا؟ نكتب هنا C fois x. زيدو عاوتاني اش نكتب هنايا؟ هنا zéro، هذا تزاد حتى هو، ندير zéro زائد D fois x. اذا zéro زائد D fois x هو D x. درنا D fois x. ça va الشباب؟ اذا هنا l'état intermédiaire عمرناه. غنمشيو l'état final. دابا l'état final ساهل، غندير لهذا copier coller، ندير ليه copier coller. بلاصة x اش غندير؟ غندير x max فقط. يلا سي نكتبو هادشي هذا. هنا ندير n zéro ديال A ناقص، هنا n zéro ديال B ناقص، وندير بلاصة x اش غندير؟ غندير x max ناقص A، هنا x max، وهنا ناقص اش؟ B x max، وهنا اش؟ C x max، c صغيرة x max، وهنا اش؟ D x max. اشنو درنا دابا؟ رسمنا le tableau d'avancement. يلا مزيان. بما اننا رسمنا ال tableau d'avancement، يعني كلشي تعلم يرسم ال tableau d'avancement. ولكن فين كاين المشكل استاذ؟ المشكل كاين عندنا اشنو هما الاسئلة اللي كيعطيوني، واشنو الحوايج اللي كنجبدهم من اش؟ من ال tableau d'avancement. يعني اشنو هما les questions les possibles ان الاستاذ يعطيهم ليا. صافي. ممكن الاستاذ يقول لك مثلا اعطيني la quantité de matière initiale ديال B. قال لك عطيني quantité de matière initiale ديال B. فين غتمشي انت؟ غتمشي عند l'état initial، غتمشي عند B، غدير l'intersection بيناتهم، التقاطع بيناتهم، غتجبد هاد la case. شنو سميت هاد la case؟ سميتها la quantité de matière initiale ديال B. صافي، يلا هادشي جر معايا، جر معايا، غنبداو نجرو دابا في les cases. هاد la case اشنو سميتها؟ ها هي جرها هنايا. اشنو سميت هذيك la case؟ سميتها la quantité de matière N initiale ديال اش؟ ديال B. ممكن الاستاذ هنا كاين ارقام هنا 5 3 2 1، يعطيك الطابلو يقول لك جبد ليا la quantité de matière initiale de B، غادي نمشي هنا تقول لي كتساوي 3 مول مثلا. صافي، يلا سير جر معايا مثلا هاد la case هادي، جر معايا مثلا هاد la case هادي. هاد la case اشنو سميتها؟ هاد la case اشنو سميتها؟ هادي غنمشي نقلب فينا بلاصه كاينه في l'état initial، شتيها كاينه في l'état initial، ها هي كاينه في l'état initial ديال من؟ ديال D. هادي شنو سميتها؟ سميتها N initiale ديال من؟ ديال D. يلا كتبها معايا هادي، هاد la case سميتها N initiale ديال من؟ de D. صافي، كل case غنشرحو اشنا هي. يلا سير مثلا اجي عندي لهاد la case، اجي عندي لهاد la case مثلا N initiale ديال D شحال كتساوي؟ 0، l'état initial. يلا اجي معايا دابا غنمشيو l'état intermédiaire، يعني هنا في هاد la case مثلا اجي عندي لهادي، هاد la case complète، هاد la case complète هادي اشنو غتكون سميتها؟ هاد la case complète هنايا، بما انه هنايا في l'état initial، هنا في l'état intermédiaire، وهنايا كاين عندي كميه الماده، اذا هاد la case complète كتمثل la quantité de matière restante. يعني اشنو هو المعنى ديال الهضره؟ شحال بقى عندي من A فينا بلاصه في l'état intermédiaire. هاد la case عاوتاني شنو كتمثل؟ هاد la case عاوتاني شنو كتمثل؟ شحال بقى عندي ديال B. ها هو التقاطع في l'état intermédiaire ديال B في l'état intermédiaire، يعني هاد la case كتقول لك شحال بقى عندي ديال B. هاد la case complète يعني شنو كتمثل هادي؟ كتمثل la quantité de matière restante ديال من؟ ديال B. هادي la quantité de matière restante ديال A، هادي la quantité de matière restante، يعني شحال بقى عندي، restante هي الباقي. صافي، يلا نكتبوهم. هادي قلنا هادي هي اش؟ هي la quantité N اش R، la quantité de matière restante ديال اش؟ ديال A في واحد اللحظه t معينه. شحال كتساوي من خلال هاد la case؟ N restante ديال A في واحد اللحظه t شحال كتساوي من خلال la case؟ هي اش كتساوي؟ N 0 ديال A ناقص A fois x. صافي، هذه هي N restante ديال A. N restante شنو هاد؟ اش كتمثل ديك R؟ كتمثل restante، شتيها كتمثل restante. شنو هي restante؟ هي الباقي، يعني شحال بقى عندي من A، شحال بقى عندي من A. صافي، هاد la case complète كتمثل الباقي. صافي، هادشي هذا راه ما شرحو لك حتى شي واحد. زيد نمشيو لهنايا لهاد la case، نفس القضيه. هاد la case complète اش كتمثل؟ كتمثل الباقي ديال B. يعني اش؟ يعني N restante ديال B. هاد la case complète هي N زيد N اش restante، يعني شحال بقى عندي من اش؟ من B في واحد اللحظه t. شحال بقى عندي من B في واحد اللحظه t؟ هادشي كامل، هادشي اللي بقى عندي، هاد العدد هذا راه عدد ياك، كتبان لك انت تعبير، ولكن راه تلقاه انت عدد فاش نديرو l'application numérique. اذا هي اش؟ هي N 0 ديال B ناقص B x. صافي، اذا هذا. كيمثل restante، ياك؟ restante حتى هو restante. اشنا هو restante؟ هو الباقي، يعني شحال بقى عندي. صافي الشباب، مفاهمين ياك؟ نمشيو دابا لهنايا. اجي عندي هنايا هاد la case اش كتمثل؟ هادي ولا هادي، بحال بحال. ناخذ مثلا هاد la case اشنو كتمثل هنايا؟ في المتفاعلات la quantité de matière ديالهم تكونسومات، يعني اش بقى؟ داكشي اللي بقى عندي هنا، ال restante. ولكن هنايا في les produits اش كيوقع؟ les produits كيكون عندي la formation، يعني produit. يعني هاد la case اش كتمثل؟ كتمثل la quantité de matière اش produit او لا formée، يا اما produit يا اما formée، يعني اللي تكونات. هذه la quantité de matière المتكونه، يعني la quantité de matière اللي تكونات مناش؟ في ال D. هذه quantité de matière المتكونه في ال D. يلا سير، كيفاش نكتبها؟ N، la quantité de matière N اشنو؟ Produit، PR، la quantité de matière produit. اشنو هي produit؟ المنتجه، يعني اللي تنتجات او المتكونه، بحال بحال. N produit ديال من؟ ديال D. N produit ديال من؟ ديال D. فاش من وقت؟ اعطيني الوقت. في واحد اللحظه t، شتيها؟ في واحد اللحظه t. N produit ديال من؟ ديال D. فاش من وقت؟ t. N produit ديال D في واحد اللحظه t شحال كتساوي استاذ؟ ها هي شحال كتساوي، كتساوي dx، كتساوي dx. صافي. هادي اللي هنا شنو سميتها؟ شنو غنسميو هادي؟ N produit ديال من؟ ديال C. فاش من لحظه استاذ؟ في اللحظه t. صافي، مفاهمين ياك؟ اذا هذيك فين ما تبان لك يسولك الاستاذ على produit او لا restante، عرفتي دابا فين تمشي. فاش يقول لك الاستاذ عطيني la quantité de matière restante ديال A، غتمشي عند A في l'état intermédiaire، ها هو restante. عطينا quantité de matière restante ديال B، ها هو B، la quantité de matière restante ديال B، هاد la case. عطينا la quantité de matière produit ديال D، غتمشي لهاد la case. عطينا la quantité de matière produit ديال C، غتمشي لهاد la case. صافي، مفاهمين استاذ؟ يلا، اشنا هي ديك PR؟ غنشرح لك اشنا هي ديك PR. هي produit، يعني المنتجه، produit، او لا بعض المرات ما كتلاقاش produit، كتلاقى F. شنو هي F؟ هي formé. يا اما produit يا اما formé، وحده فيهم. كيقول لك عطيني la quantité de matière formée. Formée هي نفسها produit، بحال بحال. Formée مالها؟ هي نفسها produit. اشنو هي formée ولا produit؟ هي المتكونه، يعني داكشي اللي تكون، يعني اش؟ يعني كاين في النواتج. اذا متكون. صافي، نمشيو دابا l'état final. نمشيو دابا لهنايا، نمشيو لهاد les cases ديال التحت، ناخدو اولا نبقاو هنا نيت، خلينا هنا نيت، نزيدو نتعمقو شويه هنايا في هاد ال restant. حنا باقيين دابا هنايا ياك؟ شرحنا هنايا، نمشيو دابا لهنايا. حنا دابا باقيين هنا، سير معايا دابا في هاد ال restant. ممكن الاستاذ يقول لك اعطيني la quantité de matière consommée، يعني شحال تكونسوما في A وشحال تكونسوما في B، شحال تكونسوما في A وشحال تكونسوما في B. باش نعرف انا داكشي اللي تكونسوما، ال consommation، شكون اللي عنده العلاقه بال consommation؟ هو x، هو l'avancement. شنو هو المعنى ديال هاد الهضره بعدا؟ كانت عندي l'état initial فيها واحد la quantité de matière ونقصات. ها هو شتي بشحال نقصات استاذ؟ نقصات ب A x. يعني هاد A شحال تكونسوما فيه؟ شحال تكال فيه؟ شحال تبيغدا؟ شحال تكونسوما؟ شحال تستهلك؟ استهلكات A x. داكشي اللي مورا ناقص ديما هو المستهلك، صافي، اولا perdre اولا consommer، بحال بحال. يلا اجي معايا دابا هنايا في هاد A x. هاد A x اشنو كيمثل؟ هاد A x اشنو كيمثل؟ ديما داكشي اللي مور الناقص. اولا هاد B x اشنو كيمثل؟ صافي، هذاك A x اولا B x اشنو تيمثلو؟ هادو كيمثلو اش؟ La quantité de matière، la quantité de matière، la quantité de matière. ها هي la quantité de matière اش؟ Perdre. Perdre اشنو هي perdre او لا consommer؟ NP. Perdre ديال من؟ ديال A. علاش؟ حيت حنا اصلا كاينين في A، شتي راه كاينين حنا في A. N perdre ديال A. فاش من وقت استاذ؟ الوقت، عطيني الوقت، le temps، في اللحظة t. شحال كتساوي استاذ N perdre ديال A في اللحظة t؟ شحال كتساوي؟ كتساوي A x. يعني شحال فقد، شحال فقدنا حنا هذاك A؟ شحال فقد؟ فقد A x. صافي. اذا هنايا les termes اللي ممكن تستعمل P اللي هي اش؟ Perdre، او لا عوض P ممكن تكون C اللي هي اش؟ Consommé. يعني شحال ت consommé عندي، consommé يعني اش؟ يعني المستهلك، يعني شحال استهلكنا، شحال تستهلك في A المستهلك. صافي الشباب مفاهمين. نفس القضية غنعاودها بالنسبة ل B، نفس القضية غنعاودها بالنسبة ل B. B اش وقع ليه؟ فين هو B؟ ها هو B هنايا. نفس القضيه، N la quantité de matière اش؟ Perdre. شحال فقدنا من اش؟ من B. شحال مشى ليا ديال B؟ غنشوف داكشي اللي مور ناقص في l'état intermédiaire في t. شحال كتساوي؟ كتساوي داكشي اللي كاين مور ناقص. شكون اش كاين مور ناقص؟ كاين B x. اذا شحال كتساوي؟ كتساوي B x. اذا N perdre ديال B في واحد اللحظة t في l'état intermédiaire شحال كتساوي؟ كتساوي B x. اذا P هي نفسها perdre، ممكن تلاقى P ممكن تلاقى C، بحال بحال. P قلنا هي perdre، la question تكون فيها perdre او لا اش؟ او لا C اللي هي consommer، بحال بحال consommer. او لا يقول لك اعطيني كمية المادة المستهلكه من B في اللحظة t، اشنا هي؟ هي B x او لا المستهلك، بحال بحال. هادشي هذا راه ما عمرك شفتيه نهائيا، نتحداك انك شتي هادشي هذا، نتحداك انك شفتي هادشي هذا ولا سمعتي بحال هاد الشرح هذا. صافي الشباب مفاهمين ياك؟ اذا هنا هاد la case فاش كتكون la case complète هنا في les réactifs كنهضروا على ياش؟ على ال restantes، la case complète. فاش كنمشيو عاوتاني عند la case complète فاش في les produits كنهضروا على quantité de matière produite او لا formée متكون. صافي نمشيو دابا. وفاش كنهضروا على داكشي اللي كاين مور ناقص، يعني اشنو كيكون مور ناقص؟ كيكون perdre، شحال مشى، شحال ت consomma، شحال تستهلك. اش كيكون مور ناقص؟ شحال ت consomma، شحال مشى، شحال تستهلك. صافي غنجرو دابا نفس ال principe غن appliquer يو على l'état final، غير عوض هنا ما غتكون t غتكون t final في اللحظة النهائيه. يلا جر معايا شي case، اجي ونجرو هاد la case هادي شتيها هاد la case، نجي نجربوها هنايا. اشنو كتمثل هاد la case؟ فينا بلاصة كاينه؟ بعدا كاينه في A، هاي شتيها كاينه في A. بما انها كاينه في A يعني هادي la quantité de matière ديال من؟ ديال A. بما انها la case complète يعني اش؟ شكون هي ال complet؟ قلنا ال complet هو ال restante. شتيها اش نكتب هنايا؟ نكتب N restante. هاد المعنى دابا ديال هاد la case هي N restante ديال من؟ ديال A. اش من وقت استاذ؟ عطيني الوقت، le temps، الوقت. اشنا هو الوقت؟ غنمشي ندير الاسقاط هنايا. فين بلاصة الوقت؟ في t final. اذا N restante ديال A فاش من وقت استاذ؟ في t final. ها هي شتيها شحال كتساوي؟ او عطيني شحال كتساوي. ها شحال كتساوي؟ هادشي اللي هنا، هادشي اللي هنا هو داكشي اللي كتساوي. شحال كتساوي؟ ها انت شحال كتساوي؟ كتساوي N zéro ديال A ناقص A x max. هادشي اللي كتساوي. شتيها N restante ديال A في اللحظة t finale كتساوي N zéro ناقص A x max. شتي هاد la case هي ال restante، هي الباقي. هنايا هادي كتمثل اش؟ الباقي. راه déjà شرحنا restante. اشنو كيمثل هادشي اللي كاين مور تساوي مور ناقص؟ ها هو هادشي اللي كاين مور ناقص، هادشي اللي مور ناقص، هاد A x اش كتمثل؟ اشنو قلت لكم انا؟ داكشي اللي كاين مور ناقص اش كيمثل؟ ديما ال perdre اولا المستهلك. اذا هادشي اللي كاين هنا، هاد A x اللي كاينه هنايا اش كتمثل؟ كتمثل N اش؟ Perdre. Perdre ديال من؟ ديال A فاش من وقت استاذ؟ في l'état final. اذا هذه الا بغيت نكتبها اشنو كتمثل؟ كتمثل N la quantité de matière اشنو؟ perdre، المستهلكه ديال من؟ ديال A. علاش؟ حيت انا كاين في A، ديال A اش من وقت؟ في l'état final. N perdre ديال A فين بلاصه؟ في t final. صافي الشباب، فاهمين ياك؟ اذا هادي هاد la case. الا بغينا نمشيو لهاد la case، اش غتمثل هاد la case؟ هادي مثلا غتمثل اش؟ N اش؟ واش هنا كاينين في les réactifs ولا في les produits؟ كاينين في les produits. Les produits شنو كنا كنقولوا عليهم؟ كنقولوا produit او لا formé، يعني المتكون. اذا هادي N اش؟ produit ديال من؟ ديال D. N produit ديال D اش من وقت؟ الوقت في l'état final، في t final. اذا شنو غتكون سميت هاد la case؟ مثلا نكتب فيها N PR ديال من؟ بين قوسين ديال D في t final. صافي الشباب.